اهلا وسهلا اهلا وسهلا. عامل انت جو وحاجات جميله يعني، تحت أمر حاجات حضرتك. مغريه للواحد الله ايه يكرمك. اتفضل. يقعد كده والجو لطيف ولذيذ. انا تحت امر حضرتك. يا اهلا وسهلا. الامر لله. نعمل ايه هنا بقى؟ هو مبدئيا حضرتك احنا بيجي لنا القطعه عينيه زي دي طينه بيضه وفي منها طبعا ما انا جايب منها من الفرن جوه. بناخدها ونبدا نحط عليها التصميم. التصميمات بتختلف. احنا هنا في مركز الحرف التقليديه بنعتمد جزء منها على الشغل التقليدي او اللي هو التراثي، وجزء منها بيبقى على ضوء اللي احنا درسناه وتعلمناه من الشغل التقليدي، ان احنا نطلع تصميمات جديده بتناسب العصر، مش بالضروره من قلب القديم. من قلب القديم. طيب في بدايه ان انت بتتعلم، انت بتكون كدارس بتطلع زيارات ميدانيه زي الازبله والمتاحف وبتاع، فانت بتتعلم من الشغل اللي في المتحفي اللي موجود زي المتحف الاسلامي. يعني حضرتك المفروض ان انا اروح املى عيني ده أكيد. بكل اللي موجود، الذاكرة الفوتوغرافية. في اسبله، في مساجد، في كنايس، في معابد، في بكل متاحف. تاكيد. املى عيني ده بكل تاكيد. ودي الذاكره دي ما بتتكونش النهارده، ده بتتكون من الطفوله، وده الاساس. وده اللي بنقول عليه ان المفروض ان المدارس والبيوت حتى الوالد والوالده ان هم ياخدوا اولادهم ويودوهم زياره للمتحف الاسلامي، زياره لمتحف الحضاره، زياره للمتحف الفرعوني. كل دي الزيارات دي بتبني شخصيه وبتنمي الموهبه اللي اوريدي هي بتبقى موجوده عند الطفل. حضرتك بتقول دعوه ان كل البيوت من سن كام بقى؟ سنتين ثلاثه سن كده؟ 3 4 سنين تبدا تودي المتاحف. عندنا المتاحف في مصر كتير جدا جدا وتقريبا مجانيه، يعني ما مش هتتعلم اي والاطفال من السن الصغير ده ما بيخشوا من مجانا، فسحه مجانا، ما بيدفعوش فلوس. فسحه نروح نتفسح في كل الحاجات الجميله اللي احنا بنملكها في مصر عشان نغذي عينينا. اللي ملوش اصل او اللي ملوش ماضي يستحيل يكون له حضاره، ولا يكون له بكره، ولا هيكون له بكره. ما هي الحضاره هي بكره، فيستحيل ان انت يكون لك حضاره ما لم تحافظ على تراثك، الارث الحضاري بتاعك، وفي نفس الوقت تشحن الطفل اللي طالع ده من الموروث الحضاري بتاعه. هو ازاي انا هطالبه لما يكبر انه يحافظ على الاثر ده ويدافع عنه اذا ما كانش هو شافه وهو صغير وحافظ عليه وتعلم منطقي جدا. حضرتك بتعمل هذه المنتجات وفي نفس الوقت بتعلم. اوكي. طيب الفاصل هنا ما بين الحاجتين بقى، تعال نمسك الاول الجزء اللي فيه انت يعني بين قوسين صنايعي لهذه الاشياء الجميله اللي احنا شايفينها. بتبدا معاك من انه المنتج بيجي لك من الفرن بعد الحرقه الاولانيه ثم هو الخزف مبدئيا هو حوالي 9 مهن مرتبطه ببعض مع بعض. عشان تقول انت خزاف لازم تكون ملم بحوالي 8 من ال9 على الاقل عشان يتقال انت خزاف. لكن انك تؤدي عمل واحد في جزئيه معينه بس لا، بس انت في النهايه بتبقى مستقر في حاجه واحده، بس لازم تبقى عارف تفاصيل الحاجه دي او الخامه دي من اول ما دخلت وهي بودر طينه لغايه ما تحول الطينه وتخميرها وتشكيلها وعجنها وليها كذا طرق، وكل طريقه ليها طرق بديله ليها او هي نفس الطريقه لغايه ما بتوصل لك هنا. ولغايه بعد كده تخش جليز لازم تكون ملم بهذا. ده بينفعك انت بقى كفنان او كرسام ان انت لما بتيجي تدرب بتبقى بتدي فكره عامه الاول للطالب. وحتى اي طالب بيجي يتدرب سواء صناعيه مصر او غيره بيجي ياخد فكره عامه الاول. وتاني هكرر الدعوه، خلوا ولادكم يروحوا يتفرجوا على كل الزخم، الحاجات الجميله جدا اللي موجوده في مساجدنا وكنايسنا ومتاحفنا والاسبله وكل الحاجات. متعه وهيتعلموا حاجه واي متعه وتشجيع الطفل نفسه. انت بتبنيه، انت مش انت بتحط طوبه فوق طوبه، كل ما بتشجعه انت كده بتبنيه. لكن لو انت قلت له لا دي وحشه، ما فيش حاجه اسمها وحشه، في حاجه اسمها ان انت لما تحط الطوبه الاولانيه اللي هو انت بتبنيه فيها هو بيطلع معاك. طيب. بيكبر معاك. قبل ما امشي عايز اسالك بقى سؤال. الطفل ممكن يبدا معاك يتعلم اصول الفخار والخزف من عنده كام سنه؟ من سن 3 سنين ممكن يشتغل. 3 سنين ممكن يشتغل خزف ويمسك طين ويشتغل. ده
من سن 3 ده سنين. اهم حاجه كده لو حطوها اهم عباره. بدليل 3 سنين. بدليل لما الطلبه بيجوا اللي هم بتوع الكيجيهات حتى لما تديهم قطعه طين وياخدوها ويروحوا بيها البيت بتلاقيهم كل واحد عمل حاجه ويحطها في البلكونه تنشف ويبقى معتز بيها جدا. وفي اطفال زي ما انا هروح اعمل طبعا ده اكيد. شكرا فرصه